الفيزياء الكلاسيكية افترضت أنه الطاقة هي عبارة عن كم واحد ماله منفصل، وأنه كل ما زدنا شدة الإضاءة بتزيد طاقة الضوء. فلو عنا صفيحة معدنية فيها 5 إلكترونات مثلا، وعنا لمبة شدة الإضاءة تبعها خفيفة وإلها تردد معين، الطاقة اللي رح تصدر من اللمبة رح تكون صغيرة بهذا الشكل. هاي الطاقة رح تنتقل للمعدن، بس بما أنه الطاقة صغيرة فما رح تكون كافية لتحرر الإلكترونات من المعدن، ورح يضلوا الإلكترونات بمكانهم. لحد هلأ افتراض الفيزياء الكلاسيكية سليم وما فيه مشاكل. لو زدنا شدة الإضاءة وحافظنا على التردد مثل ما هو، شو رح يصير؟ أول شي رح تكبر طاقة الضوء مثل ما شايفين، رح تنتقل هاي الطاقة للمعدن وتساهم بتحرير الإلكترونين بس. زدنا شدة الإضاءة أكثر من قبل وحافظنا على التردد، رح تكبر الطاقة ورح تكون كافية لتحرير كل الإلكترونات من المعدن. لحد هلأ الافتراض سليم. طيب لو زدنا شدة الإضاءة لأقصى حد وحافظنا على التردد، رح نصل لأكبر طاقة ممكنة، وبكل تأكيد رح تتحرر كل الإلكترونات مثل الحالة اللي قبلها، وهذا شيء منطقي. بس الشيء اللي مو منطقي اللي لاحظه أينشتاين إنه سرعة الإلكترونات المتحررة من المعدن ما زادت، رغم إنه المفروض إنه كل ما زادت الطاقة تزيد السرعة أكثر. أنت كل ما ضربت كيس الملاكمة بطاقة أكبر رح يتحرك الكيس بسرعة أكثر، بس هذا الشيء ما صار بتجربة أينشتاين. يعني هي أول مشكلة بنظرية الطاقة بالفيزياء الكلاسيكية. المشكلة الثانية اللي لاحظها أينشتاين بينت معه لما حافظ على شدة الإضاءة بس غير بالتردد وخلاه أقل من قبل. الصدمة كانت إنه ما تحرر ولا إلكترون من المعدن وضلت الإلكترونات بمكانها، وهذا الكلام بيتعارض مع الفيزياء الكلاسيكية لأن اعتبرت إنه ما في أي علاقة بين التردد وطاقة الضوء، بس تجربة أينشتاين بينت العكس. النتيجة هي إنه افتراض الفيزياء الكلاسيكية عن طبيعة الطاقة غلط من الأساس، صار لازم نفكر بطريقة تانية. نيجي هلأ للاقتراح تبع أينشتاين. أينشتاين قال إنه الضوء عبارة عن كمات منفصلة من الطاقة، فهي بتسلك سلوك جسيمات، إلها تردد معين، فهي بتسلك سلوك موجات. رح نسمي هاي الكمات بالفوتونات. لما نغير شدة الإضاءة بتغير عدد الفوتونات، لما نغير تردد الإضاءة بتغير تردد الفوتون. وحسب ماكس بلانك فأي شيء له تردد رح يكون له طاقة. يعني إذا زاد التردد بتزيد الطاقة، إذا قل التردد بتنقص الطاقة. رح نطبق هاي النظرية على الحالات اللي ذكرناها من قبل. أول حالة لما كانت شدة الإضاءة خفيفة، طلع من اللمبة فوتون واحد ما اصطدم بأي إلكترون. الحالة الثانية لما زدنا شدة الإضاءة زاد عدد الفوتونات، وبالتالي زاد احتمال التصادم بين الفوتونات والإلكترونات. هذا الشيء خلى فوتونين يصطدموا بإلكترونين ويساهم بتحرير الإلكترونين من المعدن. الحالة الثالثة لما زدنا الشدة أكثر زادوا عنا عدد الفوتونات أكثر، وبالتالي زادت التصادمات وتحررت كل الإلكترونات من المعدن. زدنا شدة الإضاءة لأقصى حد، رح نحصل على أكبر عدد فوتونات ممكنة، بالتالي رح تتحرر كل الإلكترونات مثل الحالة اللي قبل. بس بما أنه ما غيرنا التردد وبالتالي ما زادت الطاقة، فهذا الشيء ما رح يأثر على سرعة الإلكترونات المتحررة، وما رح تزيد سرعتها ولا تنقص. وهيك بنكون حلينا أول مشكلة للفيزياء الكلاسيكية. رح نحافظ على شدة الإضاءة ونقلل التردد، هيك بنحصل على عدد كبير من الفوتونات، وهذا الشيء رح يسبب عدد كبير من التصادمات مثل الحالة اللي قبل. بس بما أنه تردد الفوتونات صغير فرح تكون طاقتها صغيرة كمان، وهي الطاقة ما رح تكون كافية لتحرير الإلكترونات من المعدن، فما رح يتحرر ولا إلكترون. وهيك بنكون حلينا المشكلة الثانية للفيزياء الكلاسيكية. آخر حالة رح نزيد فيها تردد الضوء. هذا الشيء رح يزيد تردد الفوتونات وبالتالي رح تزيد طاقتهم، فلما تصطدم هاي الفوتونات بالإلكترونات رح تحرر الإلكترونات بسرعة أكبر من قبل. وهيك بنكون حلينا كل مشاكل الطاقة بالفيزياء الكلاسيكية، وصار عندنا نظرة متكاملة منفسر فيها طبيعة الضوء. تسمية فيزياء الكم أو الكوانتوم فيزيك مرتبطة بطبيعة الطاقة المؤلفة من الكمات، وهذا مفهوم جديد للطاقة غير نظرة العالم بشكل كبير لطبيعة المادة. رح نكمل بالفيديو القادم بشرح مبادئ فيزياء الكم. بتمنى لكم حياة سعيدة. سلام.